يا طير الفخار، هم بالمي، هم هاي تغسل مي. مفتوح الباب. فدوى غير غسل اليوم، تخيل اكو ابو فاضل، والله غسل حلو. شكو؟ ماكو شيء. ما شنو؟ ارفلي ارفلي اوفي. ما تستحي. يا هو. ما تستحي. يا. تتبوع على عرض الناس من ورا الباب. ما تستحي انت واقف تباوع لي. وعويني. قفاصه تفتحون الباب توقعون في البيت. ايش عندك تبوع على عرض الناس؟ انا طاير منها وتذبيت حنطه. طاير مو؟ اي قفاصه. صار لي ساعة عليك من فوق، ما تستحي على نفسك. جديدة قفاصه تدخلون البيت حرامية. حرامية انت. ايش؟ ايش طبعا؟ وهذا اللي بوع على عرض العام ام داني.